أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا يزال الحديث متصلا في حادثة الإسراء والمعراج، والتي سميت هذه السورة باسم الإسراء كما سبق معنا في الدرس الماضي أنها سميت بثلاثة أسماء: سورة سبحان وسورة الإسراء وسورة بني إسرائيل، وذلك لذكر الإسراء في أولها: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ووقفنا على ما وقع من خلاف في شأن الإسراء والمعراج، فقد وقع خلاف طويل في شأن الإسراء والمعراج: هل كان يقظة أو مناما؟ وهل كان بالجسد والروح أم بالروح دون الجسد؟ فمن قائل أنه كان مناما لا يقظة، ومن قائل أنه كان بالروح دون الجسد، ومن مفرق بين الإسراء والمعراج فذاهب إلى أن الإسراء بالروح والجسد والمعراج بالروح دون الجسد، ومن قائل أن الإسراء والمعراج في ليلتين مختلفتين: الإسراء في ليلة وفي المعراج في ليلة أخرى، ومن قائل إن الإسراء كان أكثر من مرة يقظة ومرة مناما. وقد ذكر المحققون من أهل العلم أن من يذهب إلى هذا المسلك في أن يذهب إلى أنه قد حدث أكثر من مرة للجمع يتوصل بهذا القول إلى الجمع بين الروايات المختلفة،
قال العلماء المحققين أن هذا المسلك يسلكه بعض ضعفاء الحديث، فكل ما اشتبه عليهم لفظ زادوا مرة، فقال بعضهم حصل الإسراء مرتين، وبعضهم قال 3 مرات. والصواب الذي عليه المحققون من أهل العلم والتي تدل عليه النصوص أن الإسراء والمعراج مرة واحدة في ليلة واحدة ويقظة لا مناما، وأنه بالروح وبالجسد، لقول الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والعبد اسم لمجموع الروح والجسد، وأنه عاد عليه الصلاة والسلام إلى مكة قبل الصبح وحدث الناس بذلك، وارتد قوم ممن أسلم لأن عقولهم لم تتحمل. وكذلك أيضا لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم كفار قريش استعظموا هذا الأمر، وسبق معنا في الدرس الماضي أنهم فرحوا به وطاروا به كل مطار، وقالوا: يزعم محمد أنه ذهب إلى بيت المقدس في ليلة واحدة، ونحن نضرب إليها السفر شهرا كاملا، حتى سألوه يعني تعجيزا وتعنيتا عن عير لهم في الطريق مر عليها، فأخبرهم متى تصل. ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا قريشا بهذا، كما قد روي أنه أخبر أبا جهل، ففرح بذلك وقال له: هل تقول يا ابن عم هذا عند ما يجتمع الناس؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم واثق بربه وواثق بصدقه وواثق بما رأى، وقد امتلأ قلبه إيمانا وثقة وتصديقا ويقينا. وقد ذكر الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره هذه الأقوال بعد أن ساق روايات الإسراء والمعراج ومحصها وناقشها نقاشا فريدا، وخلص رحمه الله من ذلك بقوله: والحق أنه عليه الصلاة والسلام أسري به يقظة لا مناما من مكة إلى بيت المقدس راكبا البراق، فلما انتهى إلى باب المسجد ربط الدابة عند الباب ودخله، فصلى في قبلته تحية المسجد 2 ركعتين، ثم أتي بالمعراج وهو كالسلم ذو درج يرقى فيها، فصعد فيه إلى السماء الدنيا ثم إلى بقية السماوات ال7، فتلقاه من كل سماء مقربوها، وسلم على الأنبياء الذين في السماوات بحسب منازلهم ودرجاتهم، حتى مر بموسى الكليم في السادسة، يعني في السماء السادسة، وإبراهيم الخليل في السابعة، ثم جاوز منزليهما صلى الله عليه وسلم حتى انتهى إلى مستوى يسمع فيه صريف الأقلام، أي أقلام القدر بما هو كائن، ورأى سدرة المنتهى، وغشها من أمر الله تعالى عظمة عظيمة من فراش من ذهب وألوان متعددة، وغشيتها الملائكة، ورأى هناك جبريل عليه السلام على صورته وله 600 جناح، ورأى رفرفا أخضر قد سد الأفق، ورأى البيت المعمور وإبراهيم الخليل عليه السلام باني الكعبة الأرضية مسندا ظهره إليه، لأنه الكعبة السماوية يدخله كل يوم 70,000 من الملائكة يتعبدون فيه ثم لا يعودون إليه إلى يوم القيامة. ورأى الجنة والنار، وفرض الله عليه هنالك الصلوات 50 صلاة ثم خففها إلى 5 رحمة منه ولطفا بعباده. وفي هذا اعتناء بشرف الصلاة وعظمتها. ثم هبط إلى بيت المقدس، وهبط معه الأنبياء فصلى بهم فيه
لما حانت الصلاة، ويحتمل أنها الصبح من يومئذ. ومن الناس من يزعم أنهم في السماء، والذي تظاهرت فيه الروايات أنه ببيت المقدس، ولكن في بعضها أنه كان أول دخوله إليه، والظاهر أنه بعد رجوعه إليه، لأنه لما مر بهم في منازلهم جعل يسأل عنهم جبريل واحدا واحدا وهو يخبره بهم، وهذا هو اللائق، لأنه كان أولا مطلوبا إلى الجانب العلوي ليفرض عليه وعلى أمته ما يشاء الله تعالى. ثم لما فرغ من الذي يريد به اجتمع به هو وإخوانه من النبيين، ثم أظهر شرفه وفضله عليهم بتقديمه في الإمامة، وذلك عن إشارة جبريل عليه السلام في ذلك. ثم خرج من بيت المقدس فركب البراق وعاد إلى مكة بغلس، والله سبحانه وتعالى أعلم. انتهى كلامه رحمه الله. هذا الإمام ابن كثير، فهو قد محص هذه الروايات ثم خلص إلى هذا الكلام الرصين في إثبات أن الإسراء والمعراج كان مرة واحدة يقظة لا مناما، وأنه بالجسد والروح، وأنه صلى الله عليه وسلم حرج به من بيت المقدس، وأنه لما ترقى في السماوات العلى ثم بلغ المنزل العظيمة التي لم يبلغها أحد، بلغ سدرة المنتهى، وفرض الله عز وجل عليه هذه الصلوات، وعرف بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام في السماوات وهم وقد رفعهم الله عز وجل، لكنه رفعه فوقهم وأوصله ما لم يصلوه. ثم نزل صلى الله عليه وسلم، ونزل معه الأنبياء إلى بيت المقدس فأمهم وصلى بهم، كما قال الإمام ابن كثير رحمه الله، ورجح أن تكون الصلاة التي صلى بهم هي صلاة الفجر، فإنه تلا عليهم كتاب الله. وقال تعالى عن صلاة الفجر: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ثم ساق رحمه الله ابن كثير رحمه الله ساق كلاما أيضا رصينا للحافظ أبي الخطاب عمر بن دحية، فقال رحمه الله: قال الحافظ أبو الخطاب عمر بن دحية في كتابه التنوير في مولد السراج المنير، وقد ذكر حديث الإسراء من طريق أنس وتكلم عليه فأجاد وأفاد، ثم قال: وقد تواترت الروايات في حديث الإسراء عن عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وابن مسعود وأبي ذر ومالك بن صعصعة وأبي هريرة وأبي سعيد وابن عباس وشداد بن أوس وابن أبي كعب وعبد الرحمن بن قرط وأبي ليلى الأنصاريين وأبي حبة وأبي ليلى الأنصاريين وعبد الله بن عمرو وجابر وحذيفة وبريدة وأبي أيوب وأبي أمامة وسمرة بن جندب وأبي الحمراء وصهيب الرومي وأم هاني وعائشة وأسماء ابنتي أبي بكر الصديق رضي الله عنهم أجمعين، فمنهم من ساقه بطوله ومنهم من اختصره على ما وقع في المسانيد. وإن لم تكن رواية بعضهم على شرط الصحة، فحديث الإسراء أجمع عليه المسلمون، واعترض فيه الزنادقة الملحدون يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ولا شك ولا ريب في وقوع حادثة الإسراء والمعراج في مكة من أول البعثة، إذ أن هذه السورة سورة الإسراء من أول ما نزل في مكة. يدل لذلك قول ابن مسعود رضي الله عنه فيما رواه البخاري عنه رضي الله عنه، قال عن سورة بني إسرائيل والكهف ومريم، قال عنهن إنهن من العتاق الأول، يعني من أول ما نزل، وهن من تلادي. التلاد هو الشيء القديم، الطريف، التالد والطريف. التالد هو الموروث، والطريف الجديد.
وقد أشار العلماء إلى الخلاف في الإسراء والمعراج في كتب العقائد، فقال الطحاوي رحمه الله في عقيدته المشهورة: والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، فصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. انتهى كلامه رحمه الله. وقال ابن أبي العز الحنفي الشارح للطحاوية: اختلف الناس في الإسراء، فقيل كان الإسراء بروحه ولم يفقد جسده، نقله ابن إسحاق عن عائشة ومعاوية رضي الله عنهما، ونقل عن الحسن البصري ونحوه. لكن ينبغي أن يعرف الفرق بين أن يقال كان الإسراء مناما وبين أن يقال كان بروحه دون جسده، وبينهما فرق عظيم. فعائشة ومعاوية رضي الله عنهما لم يقولا كان مناما، وإنما قال أسري بروحه ولم يفقد جسده. وفرق بين الأمرين أن ما يراه النائم قد يكون أمثالا مضروبة للمعلوم في الصورة المحسوسة، فيرى كأنه قد عرج به إلى السماء وذهب به إلى مكة، وروحه لم تصعد ولم تذهب، وإنما ملك الرؤيا ضرب له المثال، فما أراد يعني عائشة ومعاوية أن الإسراء كان مناما، وإنما أراد أن الروح ذاتها أسري بها ففارقت الجسد ثم عادت إليه، ويجعلان هذا من خصائصه، فإن غيره لا تنال ذات روحه الصعود الكامل إلى السماء إلا بعد الموت. وقيل كان الإسراء مرتين، مرة يقظة ومرة مناما، وكذلك منهم من قال بل كان مرتين، مرة قبل الوحي ومرة بعده، ومنهم من قال بل 3 مرات، مرة قبل الوحي ومرتين بعده. وهذا كما سبق أن هذا قول ضعيف، فإن من يذهب إلى هذا كلما اشتبه عليه لفظ زادوا مرة للتوفيق بين الروايات المختلفة. وكان من حديث الإسراء أنه أسري بجسده صلى الله عليه وسلم في اليقظة على الصحيح من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى راكبا على البراق صحبة جبريل عليه السلام، فنزل هناك وصلى بالأنبياء إماما وربط البراق بحلقة المسجد. وقد قيل إنه نزل ببيت لحم وصلى فيه، ولا يصح عنه ذلك البتة. ثم عرج به من بيت المقدس تلك الليلة إلى السماء الدنيا، فاستفتح له جبرائيل ففتح لهما، فرأى هناك آدم أبا البشر فسلم عليه فرحب به ورد عليه السلام وأقر بنبوته، ثم عرج به إلى السماء الثانية، إلى أن قال رحمه الله: ومما يدل على أن الإسراء بجسده في اليقظة، يعني أنه بجسده لا بروحه ويقظة لا مناما، قوله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والعبد عبارة عن مجموع الجسد والروح، كما أن الإنسان اسم لمجموع الجسد والروح، هذا هو المعروف عند الإطلاق وهو الصحيح، فيكون الإسراء بهذا المجموع، ولا يمتنع ذلك عقلا. ولو جاز استبعاد صعود البشر لجاز استبعاد نزول الملائكة، وذلك يؤدي إلى إنكار النبوة وهو كفر. انتهى كلامه رحمه الله من شرح الطحاوية. وقال الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله في معتقده الذي ألفه ونظمه ثم شرحه في معارج القبول: ولو كان الإسراء والمعراج بروحه في المنام لم تكن معجزة، ولا كان لتكذيب قريش بها وقولهم: كنا نضرب أكباد الإبل إلى بيت المقدس شهرا ذهابا وشهرا إيابا، ومحمد يزعم أنه أسري به الليلة وأصبح فينا، إلى آخر تكذيبهم واستهزائهم به صلى الله عليه وسلم. لو كان ذلك رؤيا منام لم يستبعدوه ولم يكن لردهم عليه معنى، لأن الإنسان قد يرى في منامه ما هو أبعد من بيت المقدس ولا يكذبه أحد استبعادا لرؤياه، وإنما قص عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم المسرى حقيقة يقظة لا مناما، فكذبوه واستهزأوا به استبعادا لذلك واستعظاما له من نوع مكابرة لقلة علمهم بقدرة الله تعالى.
وأنه سبحانه يفعل ما يريد. ولهذا لما قالوا للصديق أبي بكر رضي الله عنه وأخبروه الخبر، قال إن كان قال ذلك لقد صدق. قالوا وتصدقه بذلك؟ قال نعم، إني لا أصدقه فيما هو أبعد من ذلك، في خبر السماء يأتيه بكرة وعشية، أو كما قال. انتهى رحمه الله. انتهى كلام الشيخ حافظ حكمي رحمه الله. وقال العلامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: وقد اختلف الناس في ليلة المعراج والإسراء، هل هما في ليلة واحدة أو في ليلتين؟ وهل كان الإسراء في روحه أو بدنه وروحه؟ والصواب أنهما في ليلة واحدة، وأنه أسري بالرسول صلى الله عليه وسلم بروحه وبدنه. ثم انقسم الناس في ليلة المعراج في أي ليلة هي وفي أي شهر هي، وأقرب الأقوال أنها كانت قبل الهجرة ب3 سنوات، وأنها كانت في ربيع الأول وليست في رجب. ثم ابتدع الناس في هذه الليلة بدعا لم تكن معروفة عند السلف رحمهم الله، فصاروا يقيمون ليلة 27 من رجب احتفالا بهذه المناسبة، ولكن لم يصح أنها أعني ليلة المعراج أو ليلة الإسراء والمعراج أنها كانت في رجب، ولا أنها في ليلة 27 منه. فهذه البدعة صارت خطأ على خطأ من الناحية التاريخية لأنها لم تصح أنها في 27 من رجب، وخطأ من الناحية الدينية لأنها بدعة، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يحتفل بها، ولا الخلفاء الراشدون، ولا الصحابة، ولا أئمة المسلمين من بعدهم. وهي مثل المولد، أمر مستحدث. ولا يضر أبدا اختلاف الرواة فيما فيها، أي في حادثة الإسراء والمعراج، مع ثبوتها القطعي من القرآن والسنة. أما القرآن فهذه السورة، سورة الإسراء، الآية الأولى فيها، وكذلك في النجم كما سبق معنا أن فيها 18 آية كلها في هذا الشأن العظيم في المعراج، التي ختم الله عز وجل الخبر عن هذه الرحلة العظيمة بقوله لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وصحت الروايات عن الصحابة في حادثة الإسراء والمعراج بالسنة المتواترة الثابتة ثبوتا قطعيا كما سبق، وقد رواها أكثر من 25 صحابيا رضي الله عنهم أجمعين، فلا يختلج قلب المؤمن ولا يرتاب في اعتقادها والإيمان بها. وأما الاختلاف في الروايات، يقع اختلاف في الروايات، فإن أمكن الجمع بينها جمع، وإلا فيمكن أن يحمل على وهم الرواة كما وقع في بعض الروايات من بعض الرواة بعض الوهم، وقد نبه عليه المحققون من أهل العلم. ولهذا يقول النووي رحمه الله: وقد جاء في رواية شريك في هذا الحديث في الكتاب أوهام أنكرها عليه العلماء، وقد نبه مسلم على ذلك بقوله: فقدم وأخر وزاد ونقص منها. وقال الإمام ابن القيم: وقد غلط الحفاظ شريكا في ألفاظ من حديث الإسراء، ومسلم أورد المسند منه ثم قال فقدم وأخر وزاد ونقص، ولم يسرد الحديث فأجاد رحمه الله. ورواية مسلم التي اختارها المحققون من أهل العلم هي التي بوب لها الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه، فقال: باب الإسراء برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماوات وفرض الصلوات. فقال: حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتيت بالبراق، وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البغل، يضع حافره عند منتهى طرفه. قال: فركبته حتى أتيت بيت المقدس. قال: فربطته بالحلقة التي يربط بها الأنبياء. قال: ثم دخلت المسجد فصليت فيه ركعتين، ثم خرجت فجاءني جبريل عليه السلام بإناء من خمر وإناء من لبن، فاخترت اللبن. فقال جبريل عليه السلام: اخترت الفطرة. ثم عرج بنا إلى السماء، فاستفتح جبريل
فقيل من أنت؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بآدم فرحب بي ودعا لي بخير، ثم عرج بنا إلى السماء الثانية فاستفتح جبريل عليه السلام فقيل من أنت؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بابني الخالة عيسى بن مريم ويحيى بن زكريا صلوات الله عليهما، فرحب ودعوا لي بخير، ثم عرج بي إلى السماء الثالثة فاستفتح جبريل فقيل من أنت؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بيوسف عليه السلام وإذا هو قد أعطي شطر الحسن، فرحب بي ودعا لي بخير، ثم عرج بنا إلى السماء الرابعة فاستفتح جبريل عليه السلام. قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قال وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بإدريس فرحب ودعا لي بخير. قال الله عز وجل ورفعناه مكانا عليا. ثم عرج بنا إلى السماء الخامسة فاستفتح جبريل. قيل من هذا؟ فقال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بهارون صلى الله عليه وسلم فرحب ودعا لي بخير، ثم عرج بنا إلى السماء السادسة فاستفتح جبريل عليه السلام. قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بموسى عليه الصلاة والسلام فرحب ودعا لي بخير، ثم عرج بنا إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل. فقيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد صلى الله عليه وسلم. قيل وقد بعث إليه؟ قال قد بعث إليه. ففتح لنا فإذا أنا بإبراهيم صلى الله عليه وسلم مسندا ظهره إلى البيت المعمور، وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه. ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى، وإذا ورقها كآذان الفيلة، وإذا ثمرها كالقلال. قال فلما غشها من أمر الله ما غشي تغيرت، فما أحد من خلق الله يستطيع أن ينعتها من حسنها. فأوحى الله إلي ما أوحى، ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة. فنزلت إلى موسى عليه السلام فقال ما فرض ربك على أمتك؟ قلت 50 صلاة. قال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف، فإن أمتك لا يطيقون ذلك، فإني قد بلوت بني إسرائيل وخبرتهم. قال فرجعت إلى ربي فقلت يا ربي خفف على أمتي، فحط عني 5. فرجعت إلى موسى فقلت حط عني 5. قال إن أمتك لا يطيقون ذلك، فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. قال فلم أزل أرجع بين ربي تبارك وتعالى وبين موسى عليه السلام حتى قال يا محمد إنهن 5 صلوات كل يوم وليلة، لكل صلاة 10، فذلك 50 صلاة. ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة، فإن عملها كتبت له 10. ومن هم بسيئة فلم يعملها لم تكتب شيئا، فإن عملها كتبت سيئة واحدة. قال فنزلت حتى انتهيت إلى موسى عليه السلام فأخبرته، فقال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت قد رجعت إلى ربي حتى استحييت منه. ولا شك أن في هذه الحادثة العظيمة من الحكم والأسرار الشيء الكبير، وفي توقيتها أيضا كذلك سر عجيب. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يواجه من الكفار تكذيبا شديدا ولججا عنيدا، وقد أشار الله إلى ذلك في آيات كثيرة، في مثل قوله تعالى وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. وقوله وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقوله وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وقوله وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. فكان من تدبير الله الحكيم
ولطفه بعبده العظيم أن أراه بعيني رأسه من آياته الكبرى ما لم يره أحدا من المرسلين، فضلا عن أحد من العالمين، كما قال تعالى في هذه السورة، سورة الإسراء: لنريه من آياتنا. وقال في النجم: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. فامتلأ قلبه صلى الله عليه وسلم بعد الحادثة تعظيما لربه ويقينا وقوة في دعوته. ولعل في هذا بعض أسرار هذه الحادثة من هذه الفترة الزمنية المكية، والله أعلم. كما أن في هذه الحادثة من الحكم والأسرار العظيمة ما يدل على رفعة منزلة الرسول صلى الله عليه وسلم، ففيها أنه صلى الله عليه وسلم تقدم جميع المرسلين إماما لهم في أرض رسالاتهم، بلاد الشام بلاد الأنبياء، في أرض رسالاتهم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا يؤم الرجل في سلطانه ولا يجلس على تكريمته في بيته إلا بإذنه. وما كان له صلى الله عليه وسلم أن يفعل، وهو الذي قال تواضعا وتقديرا لمن سبقه من الأنبياء والمرسلين: لا تفضلوني على الأنبياء ولا على يونس بن متى، وهو لا شك أفضلهم عليه الصلاة والسلام. ما كان ليفعل ويؤم المرسلين جميعا لولا أن الله أمره وأمرهم، وجاء به بالأمر المعجز وجاء بهم، فهو سبحانه الفعال لما يريد. وقد خص الله العظيم رسوله الكريم بالفضائل ورفعه في المنازل، كما قال تعالى: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. فضل الله عز وجل على نبيه عظيم، وكان فضل الله عليك عظيما. وقال تعالى في سورة ألم نشرح: ورفعنا لك ذكرك. قال قتادة: رفع الله ذكره في الدنيا والآخرة، فليس هناك خطيب ولا متشهد ولا صاحب صلاة إلا يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وقال حسان بن ثابت رضي الله عنه: ضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. إلى غير ذلك من فضائله صلى الله عليه وسلم الكثيرة ومكانته الرفيعة. وقد أورد المبطلون شبها كثيرة في حادثة الإسراء والمعراج كلها داحضة، ومنها ما زعمه من قال إن القرآن ينفي وقوع المعراج، وذلك في قوله: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. والجواب على هذه الشبهة أن هذا الاستدلال سقيم، فالمشركون ذكروا 7 مطالب، ليس مطلبا واحدا، يريدون بها تعجيز النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه المطالب كما جاءت في الآية: أولها قالوا تفجر لنا من الأرض ينبوعا، والثاني تكون لك جنة من نخيل وعنب، والثالث تفجر الأنهار خلال هذه الجنة تفجيرا، والرابع تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، والخامس تأتي بالله والملائكة قبيلا، والسادس يكون لك بيت من زخرف، والسابع ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. فالجواب على هذه المطالب المتعددة هو أن قال الله عز وجل لنبيه: قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. فليس الجواب منصبا على هذا المطلب وهو الرقي في السماء، وأن هذا يدل على عدم إمكانه، وإنما الجواب وارد على مجموع ما طلبه المشركون تعنتا وتفننا في الجحود والإنكار والاستكبار. وقد أوضح ذلك أئمة التفسير عليهم رحمة الله ورضوانه، فقال الحافظ ابن كثير في تفسير الآية:
أو ترقى في السماء أي تصعد في سلم ونحن ننظر إليك، ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قال مجاهد: أي مكتوب فيه إلى كل واحد صحيفة. شوف كيف التعنت، مكتوب لكل واحد من المشركين باسمه رسالة من السماء، هذا كتاب من الله لفلان بن فلان، تصبح موضوعة عند رأسه. وقوله: قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا، أي سبحانه وتعالى وتقدس أن يتقدم أحد بين يديه في أمر من أمور سلطانه وملكوته، بل هو الفعال لما يشاء، إن شاء أجابكم إلى ما سألتم وإن شاء لم يجبكم، وما أنا إلا رسول إليكم أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم، وقد فعلت ذلك وأمركم فيما سألتم إلى الله عز وجل. وقال الإمام أبو جعفر الطبري رحمه الله في هذه الآية: قل يا محمد لهؤلاء المشركين من قومك القائلين لك هذه الأقوال تنزيها لله عما يصفونه به وتعظيما له من أن يؤتى به وملائكته، أو يكون لي سبيل إلى شيء مما تسألونيه، هل كنت إلا بشرا رسولا؟ يقول: هل أنا إلا عبد من عبيده من بني آدم؟ فكيف أقدر أن أفعل ما سألتموني من هذه الأمور؟ وإنما يقدر عليها خالقي وخالقكم، وإنما أنا رسول أبلغكم ما أرسلت به إليكم، والذي سألتموني أن أفعله بيد الله الذي أنا وأنتم عبيد له، لا يقدر على ذلك غيره. وقد أخبرنا تعالى في كتابه وأخبرنا رسوله صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى عرج بنبيه صلى الله عليه وسلم إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله تعالى من العلا فبطلت دعواهم. انتهى كلام الإمام الطبري رحمه الله. وقال الطاهر بن عاشور رحمه الله في التحرير والتنوير: ولما كان اقتراحهم اقتراح ملاجة وعناد أمره الله بأن يجيبهم بما يدل على التعجب من كلامهم بكلمة سبحان ربي التي تستعمل في التعجب، ثم بالاستفهام الإنكاري وصيغة الحصر المقتضية قصر نفسه على البشرية والرسالة قصرا إضافيا، أي لست ربا متصرفا أخلق ما يطلب مني، فكيف آتي بالله والملائكة وكيف أخلق في الأرض ما لم يخلق الله فيها. انتهى كلامه رحمه الله. فهذا هو الجواب على الشبهة، وهذا هو المختصر من أقوال العلماء في حادثتي الإسراء والمعراج، وهو الحق الذي يجب أن يؤمن به كل أحد، أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد عرج به بجسده وروحه يقظة لا مناما، وأن هذا حصل في مكة، وأنه انقسم الناس في ذلك وكذبوا واشتد تكذيب المشركين، وأن لله في ذلك حكم، أن لله في ذلك حكما وأسرارا سبق الإشارة إليها، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.